الآن نلتقي مع ماهر وبشار الأسد مجتمعين تحت خيمة واحدة في أحلى حدائق حيوان العالم. بشار، يا بشار، كيفك؟ شو أخبار الوضع بالبلد؟ لا ما بصير هيك، يعني بنعرف إنه قبل شهر كم يوم حكيت مؤتمر صحفي، بس يعني بدنا نسألك بس كم سؤال، لا ما فينا نستنى شهرين تانيات، بتكون طرت وطار راسك. قلي هات لشوف، حكيني. لا لا إيه لهالدرجة منزعج من الشعب؟ احكي لنا، لك مبين عليك جربان، ليك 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 ليك، لك شو صاير لك؟ شوف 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 شوف، خليني اشوف اخوك، يمكن اخوك بيحكي، انت مبين عليك تقرد بحرف الثين. لا حاج تدفشها، حاج تدفشها، ليك مخبي حاله هالكلب هذا، ولا ما هيك؟ ليك ليك بشار اجى يدافع عنه، رد لعمى. بدي احكي مع اخوك انا. ماهر، ماهر يا اجرب يا حقير، پو عليك. شو لا؟ هيك ما فينك تحكي؟ ها حاكيني، شو جربان عم تحك؟ عم تحك؟ شو يعني عم تهدد؟ طز عليك وعلى اللي خلفوك. هات لشوف شو قلي، قلي انت قائد فرقة رابعة، انت لك انت واحد حمار، لازم تروح تحلق شعرك وتتحمم يا جربان، كلك امل هلا، كلك امل يا حقير. شوف اكل لك ضربة على راسك، ليك ماهر رد عم يدافع عنه بشار، ولا بشار ليش عم يدافع عنه؟ لعمى ليك بطنك ليك كأنه معبى سوائل، لك شو ما معك وقت تروح على تواليت من الخوف؟ حاكيني لشوف، حاكيني، عم حاكيك انا، عم حاكيك، حاكيني، لا تخبي حالك، حاكيني حاكيني يا ماهر حاكيني. هات لشوف عيونك، هات لشوف تمك، عم تاكل فصة؟ هي اخرتك يا كلب، عم تاكل فصة؟ ارجيني لشوف، ارجيني لشوف، لك بتتنفس مثل هالشعب كله عم بتنفس. خلينا كلياتنا نتنفس الحرية. هي انت عم تتنفس، شايف الحرية اللي انت عايش فيها هلا ولو انك قاعد بحظيرة؟ الشعب بده بس ربعة ربعة. خليني اشوف مؤخرتك يا حقير، شوف مين راكبها، شاليش ولا غيره. هذا ماهر الأسد وأخوه الجربان بشار الأسد، لعنكم الله يا حثالة القوم. ماهر والله بدي ألمسك، بس يعني خايف، رح ألمسك بس خايف إيدي تتوسخ. ها نروح هلا نغسلها. رد إيه قلي، قلي يا تضرب أنت وهيك أدنين، هدول أدنين، هدول هدول أدنين، هدول يا كلب. يا كلب، نزل راسك على الأرض لك كلب، نزل راسك، لا تفرج فيني، نزل راسك وشوف، نزله يلا. شو بك عم تفرج فيني؟ شبيحتك بيعرفوني كثير، أنا وهن كثير التقينا على الكمبيوتر، كثير عم نتناقش، بس مبين عليك الأرض يا حرام. شوف شو هدول دموعك، دموعك سود، شايف شو مكحلين لك عيونك؟ والله طالع لبرا مغطي راسك، عامل حالك مرة مشان العالم ما تعرفك. الله يلعنك. خلينا هلا ننتقل لابن عمك وقرايبك شاليش. هي شاليش الدب، شاليش يا شاليش، لك وينك؟ لك هدول ما عم يحكوا معي، حاكيني انت، ما عم يحكوا معي هدول اثنين. لعمى شو انك مقرن ولا مقرن لهالدرجة؟ يخرب بيتك، يعني هيك بتعزم العالم على بيتك وانت مقرن؟ طالع لك تنقورة كمان هون. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا يا جماعة، هذا هو مخلوف. يعني في ناس كثيرة عم تحاول تعرف شكله لمخلوف، هذا هو مخلوف، هذا هو على طول تمه متحرك، عم يقص وياكل من أموال هالشعب. شوف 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 عم بتخانقوا ورد، عم بتخانقوا ورد. ها بشار وماهر رد عم بتضاربوا، هيك عم تضاربوا رد. لعمى فيكم، لعمى فيكم شو جربانين. يلا تضرب منك لإله، الله يخلصنا منكم قريبا. والسلام عليكم.